السلام عليكم. اليوم بدنا نعمل سلاش بالفواكه مع اللبن. انا هون حاطه تقريبا كاستين لبن، رح احطهم هون. وبعدين حنحط فواكه، الفواكه مجمدة كلها. هذا blueberry، وهي عندنا هون فراولة مجمدة، يعني زيها زي الثلج. وهذا محلى او عسل اللي انتو بتفضلوه، هحطهم. وهلا نحن حنركب، حنختار البرنامج تاع الثلج، حنبلش نشغله. شوفها هاي بيطلع زي البوظة، كتير جامد هذا. إذا إحنا بدنا ناكله بالمعلقة ممكن أحطه أنا بالفريزر مدة ساعة، ساعة وشوي، بصير بوظة. وممكن أنا أزيد له هلأ كمان إذا بدي لبن نشربه شرب. هاي المهم إنه عندي جاهز.